الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اعلم أنه قد ورد في فضيلة ليلة النصف من شعبان عدة أحاديث بمجموعها يدل على أن لها أصلا، وفي هذا الباب أحاديث وآثار كثيرة كما بينه المحدثون في كتبهم، منها ما رواه معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يطلع الله تبارك وتعالى على خلقه في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. رواه البيهقي في شعب الإيمان، والإمام الطبراني في المعجم الكبير، وفي كتابه الآخر في المعجم الأوسط. وفي هذا الباب روايات كثيرة كما رواه عوف بن مالك وعائشة وأبو بكر الصديق وعلي وعثمان رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وقال الشيخ الإمام الألباني في هذا الباب: روي عن جماعة من الصحابة من طرق مختلفة يشد بعضها بعضا، وهم معاذ بن جبل وأبو ثعلبة الخشني وعبد الله بن عمرو وأبي موسى الأشعري وأبي هريرة وأبي بكر الصديق وعوف بن مالك وعائشة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وجملة القول إن الحديث بمجموع هذه الطرق صحيح بلا ريب، والصحة تثبت بأقل منها عددا ما دامت سالمة من الضعف الشديد كما هو الشأن في هذا الحديث. فما نقله الشيخ علامة الشام محمد جمال الدين القاسمي رحمه الله تعالى في إصلاح المساجد عن أهل التعديل والتجريع إنه ليس في فضل ليلة النصف من شعبان حديث صحيح، فليس مما ينبغي الاعتماد عليه، ولئن كان أحد منهم أطلق مثل هذا القول فإنما أوتي من قبل التسرع وعدم وسع الجهد لتتبع الطرق على هذا النحو الذي بين يديك، والله تعالى هو الموفق. وقال الشيخ عبد الرحمن مبارك فوري في تحفة الأحوذي: اعلم أنه قد ورد في فضيلة ليلة النصف من شعبان عدة أحاديث مجموعها يدل على أن لها أصلا. وقال أخيرا: هذه الأحاديث بمجموعها حجة على من زعم أنه لم يثبت في فضيلة ليلة النصف من شعبان، والله تعالى أعلم. كذلك قال عبيد الله رحماني مبارك فوري: قد ورد في فضيلة ليلة النصف من شعبان أحاديث أخرى. وأضاف قائلا بعد ذكر الروايات الواردة في فضل ليلة النصف من شعبان: وهذه الأحاديث كلها تدل على عظم خطر ليلة النصف من شعبان وجلالته. وقال الشيخ تقي الدين ابن تيمية الحراني: وأما ليلة النصف من شعبان ففيها فضل، وكان من السلف من يصلي فيها. وقال الشيخ المكي الفاكهي: وأهل مكة فيما مضى إلى اليوم إذا كان ليلة النصف من شعبان خرج عامة الرجال والنساء إلى المسجد فصلوا وطافوا وأحيوا ليلتهم حتى الصباح بالقراءة في المسجد الحرام حتى يختموا القرآن كله. وقال الشيخ أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي: وبلغنا أنه كان يقال إن الدعاء يستجاب في 5 ليال: في ليلة الجمعة وليلة الأضحى وليلة الفطر وأول ليلة من رجب وليلة النصف من شعبان. وجاء في الموسوعة الفقهية: ذهب جمهور الفقهاء إلى ندب إحياء ليلة النصف من شعبان، اختصت ليلة النصف من شعبان باستحباب قيامها عند الجمهور لما ورد من أحاديث صحيحة في فضلها. وقال الشيخ محمد بن صالح العثيمين: ومن هذا الباب ليلة النصف من شعبان روي في فضلها أحاديث، ومن السلف من يخصها بالقيام. وجملة القول إن في هذا الباب أحاديث وآثار كثيرة تدل على أن هذه الليلة فيها فضيلة عظيمة. أخوكم في الله محمد أجمل.